أكد زعيم التيار الصدري مقتدى الصدر بمناسبة ذكرى استشهاد الإمام الحسين عليه السلام أن الإصلاح سينتصر على الفساد كما انتصر الدم على السيف، مستذكرا فاجعة الطف. وذكر الصدر في تغريدة له على تويتر أن الاحتجاجات الحالية في المنطقة الخضراء هي امتداد لثورة الإمام الحسين عليه السلام على الظلم والفساد. وختم تغريدته بالقول: السلام على من اتبع الإصلاح ولا عزاء لمن اتبع الفساد.